السلام اصدقاء، كي دايرين؟ بخير؟ معكم سفيان. شي مرات واش الا خبر واحد سمعتيه يقدر يكون هو السبب في الموت ديالك؟ واش غا كلمات قليله تكتشف بهم باللي حياتك كذبه؟ دابا كندوي معكم وتنشوف ساعتي بالعرض البطيء. شحال تتقل فاش كتكون تتسنى شي حاجة، خصوصا شي صاحبك. هادشي دابا اللي تيمرضني في صاحبي السيمو. 15 دقيقة حلف لا ينزل، بحال تيطلع لي مشي شرجم ولعب معايا اللي تحرك يخسر. السيمو صاحبي من الطفولة، فيما تنحتاجو في شي plan ما تيقولش لا، ولكن اخر واحد تفكر تلاقى معايا الا درتي معاه مع 7 غاجي م télécharger شي فيلم على ما ينزل عندك، حتى توصل عنده عاد تيجي هو يتقاد ويلبس. ديما مدبز معاه على هاد ال plan. ها هو نازل اخيرا، صوتو منوض حومه الدروش يترعدو. قال لي انا جيت، قلت له والله مرة اخرى تنزيد ونخليك، خلينا دابا من هاد الحماق ديالي. قلت له اليوم الفطور على حساب، قال لي غازي تستاهل. بحال ديما انا وصاحبي السيمو تنفطر في قهوة دبا حوسه مع 7 الصباح، فطور ب20 درهم. والله اخوتي لا فطور ملاكي. السيمو غا تيفطر تيقول لي جاني الناس، ناري الطاقة السلبية مع الصباح. انا خدام في طاكسي، هو عنده محل الحوايج العيالات. السيمو ما تيفيقش بكري حبا في الخدمة، غا تيبغي واحد ختنا مقابله الصيدلية اللي مقابله مع المحل ديالو. الصراحة زوينة، ما تيبغيش يزقل اللحظة التاريخية اللي تكون هي اللي تتحل الصيدلية، تقول افتتاح ديال كاس العالم. ديما خاصني نحل معاه المحل ديالو باش يبقى يعاود لي على المشاعر ديالو تجاهه. تيضحكني غا فاش يمشي يشري عندها شي دواء وهو ما محتاجوش، غا باش يتسمى دواء معاه. وانا معاه مرة مرة تنرمي شوفه خفيفة في الطاكسي على ما يبان شي client نبدا نهارنا. تنشوف واحد السيدة حدا الطاكسي ديالي مع واحد التربية. قال لي السيمون نوض تخدم، رزقك جات على عندك. قلت ليه يلا نخليك في العشق الممنوع ديالك حتى العشية ونتلاقاو بيناتنا التليفون. مشيت عند السيدة قلت لها شحب الخاطرة لاله، قالت لي بغيت طاكسي، قلت لها مرحبا. حليت ليها الباب بحكم هزه مع واحد التربية. ركبات قلت ليها في ممكن نوصلك لاله، قالت لي سيدي ديني لهاد العنوان، قلت لها مرحبا. منين ركبات السيدة تنشوف ديك المراية اللي تتكون قدام كل شيفور، السيدة دموعها منين ركبات ما حبسوش. الصراحة انا انسان حدودي، حنا مالين الطاكسيات ما فهمش اللي طلع عندنا ضروري يعاود لينا شي قصة على حسب المسافة اللي هو غادي فيها. تلاحظها بزاف التعابير د وجه هاد السيدة هادي باينة الزهم كبير، حيت غاصه هي وتتبكي. من الفضول عطيت السيدة كنينيكس وسولتها مالك لاله. مسكينه السيدة عاودت ليا باللي تعرفات على شي دري تيبغيو بعضياتهم، العلاقة ديالهم دامت واحد العامين. نهار تقدم السيد باش يتزوجها ما قبلوش به مالين دارا، بحكم خدام بائع متجول تيشري حوايج جملة وتيبيعهم détail، زعما ماشي عنده salaire قار، كل نهار ورزقو. ما فهمتش هاد ال plan في المجتمع هنا بزاف، اللي عنده شهرية تيكون عنده الهبة على هداك اللي خدام النهار، وتتلاحظ الصنف الثاني تيدخل ارباح حسن من الاول، ولا تتلاقى خبعه على مالين دارا. نهار حملات منه وبدل النمرة وغبر من المدينة، حيت خوتها خايبين الا ساقوا الخباره يقتلوه ويقتلوها. بحكم نهار على نهار ولا تتبان الكرش. هربات من دارهم وجات لهاد المدينة خدامه مع شي واحد هنا تتقاد ليه مسمن والحرشه. اللي فهمت من هضرتها بغات تخبى وما يشوفها حتى حد. ال patron تاعها عطاها الصور د شي دار عنده خاوية باش تلقى فين تخبى هي وولادها من البرد والشتا. اودي ما عرفش شي مرات واش تيكون الغلط من الوالدين ولا الولاد. حنا غاديين قاطعه السمع ديالي للقصة ديالها. قالت لي الله يخليك حبس حدا هاد العمارة هادي نجيب الصور من عند صاحبتي. حبست نزلات، قلت لها والتربية؟ قالت لي انا راجعه دابا نيش نجيب السوارت. بقيت نشوف ديك التربية وتنتامل فيها، دازت 5 دقائق دابا راه وصلت 10، السيدة مازال ما جات. انا خايف غا يغوت هاد الدري الصغير، ما تنعرفش نقابل الدراري الصغار اللي تيهضروا. عاد التربية دازت ساعة خوتي مازال ما جات. هزيت التربية ودخلت العمارة باش نشوفها، لقيتها عمارة مهجورة وتتخرج لجهة واحدة اخرى. اودي بحال حياتي وقفات، واش هادشي اللي فيه انا بصح؟ ما عرفتش اش ندير والله. رجعت للطاكسي وطلقت القران وبقيت جالس. صونيت على صاحبي السيمو عاودت ليه اش وقع من الاول، تتحابو غا تنضحك عليه. قال لي انا جاي لعندك. فاش وصل عندي قال لي صلاة وسلام. قلت له واش دابا تتنزع عليا؟ واش مريض في راسك؟ واش نقول لك انا في مشكل وانت حامل ليا الطرح؟ ربي غاسي. قلت ليه واش نصوني على البوليس؟ قال لي تا جيت انا عاد جاتك تصوني على البوليس. قال لي صافي بغيتي تصيفطنا للعمرة، يقولوا غا سارقين هاد البنية هادي الصغيرة. قال لي راه فاش يجيو غنعيشو انا وياك واحد العام ديال التحقيق. ربي هاد البنية الصغيرة شو شحال زوينة، ياك الحلم ديالك تكون عندك بنيته صغيرة، ربي جابها لي. الصراحة والله ما كذب، ملي كنت صغير وانا الحلم ديالي تكون عندي بنيه. عندي جوج خوتي دراري، نسيت ما قلت لكم باللي راني مجوج وعندي 4 د الولاد. صليت واحد 2 ركعات وقلت ان شاء الله خير. صاحبي السيمو جبتو يعاوني، صدق قنعني نربي هاد البنية. شوف على افكار عنده، راه الشيطان الا جا عند السيمو يسلم. قلت ليه كيفاش نقنع مولات الدار؟ قال لي انت تعرف اكثر مني، خليني نمشي للخدمة انت سير للدار. قلت ليه كيفاش؟ برجلي. قال لي سبحان الله با سفيان، واش تحبك انا مرتك؟ سير صاحبي للدار توكل على الله، راه الا مشيت انا معاك عاد يدخلهم الشك. ما فهمتش انا كيفاش السيمو تيسلك راسو بحال هاد البلانات. دخلت للدار، مشيت direct للمراح ديال الدار. جات عندي مرتي قالت لي مالك واش ما خدامش اليوم؟ قلت لها هاد البنية هادي ما خلاتنيش. قالت لي ويلي كاع ما شفتها، ارا ليا نهز هاد الزويونه هادي بنتنا هادي. قلت لها ان شاء الله. قالت لي بصح؟ قلت لها اه. قالت لي قول الصراحة دابا منين جات هاد البنت؟ هي في الاول تيتصحابها تنضحك، فاش شرحت ليها اش واقع ما تيقاش حطات البنت. قالت لي انت تتخوني مع شي وحده، اخترعتي هاد القصة هادي. قلت لها سولي صاحبي السيمو راه كان حاضر لهادشي كامل. قالت لي السيمو مالو غادي يجي يفرشك؟ عاد يقول نفس الهضرة، يا انا يا هاد البنت. ومشات لبيت الناس ديالها وخلاتني. ولادي فاش سمعوني مع ماماهم تندوي جاو لقاو البنية وما قبلوا بالفكرة تكون عندهم اختهم الصغيرة. الله يهدي مرتي وصاف. عييت ما نحزرها. قالت لي غدا ان شاء الله نمشيو نديرو التحاليل هما الاولين نشوف واش بنتك ولا لا. قلت لها مرحبا. فالصباح مشيت انا وياها درنا التحاليل. الطبيب قال لنا من هنا يومين نرجعو. دخلنا عند الطبيب قال لنا راه ماشي بنتك. والله احسن خبار بغيتو يقول لي. مرتي قال لي غا كوني هانيه راه ماشي بنتو. ولكن دار عندي قال لي انت اصلا ما تتولدش. شحال ضحكنا انا ومرتي على هاد الهضرة الطبيب من القلب. قالت لي مرتي ما عرفتش كي تيعطيوكم هاد الدبلومات. ما كذباش مرتي، انا ويا بيناتنا 4 الدراري وفي عمري 65 عام. اودي هاد الاطباء تيخربقوا. قلت لي المهم ماشي بنتي السي الطبيب. قال لي اه. مرتي عاد حيدت التغوبيشه. انا وياها ولينا تندابزو شكون يسميها. حزرتها حيت هذا حلم عندي، سميتها نورا حيت بغيتها تنور ليا حياتي. صونيت على صاحبي السيمو وعرضت عليه هاد المرة انا للفطور. قلت ليه خوك اليوم فرحان راه مرتي قبلات. فرح ليا من قلبه. قال لي هز اللي عجبك من المحل. قلت ليه تهدن شتك تحمستي. قلت ليه ولكن راه هاد الاطباء ولاو تيخربقوا اخويا السيمو. قال لي انا اصلا ما تنولدش. قال لي السيمو واش ضحكك في هاد الهضرة الطبيب؟ قلت ليه هضرتو. قال لي عندك تكون هضرتو بصح. الصراحة خوتي جاتني واحد اللحظة ادراك، جمعت الضحكة. قلت ليه كيفاش؟ قال لي داكشي اللي تيدور لك في دماغك اخي سفيان هو اللي تيدور ليا في دماغي. قلت له تزيدني حتى انت بهاد التخربيق هذا غنزيدو نخليك، راه عندي 4 الدراري السيمو واش تخربق عليا؟ قال لي حنا ما خاسرين حتى حاجة، كاين واحد الطبيب صاحبي غنديو ليه ولادك ب4 وانت ونشوفوا التحاليل. والله الا تلفت اخوتي هاد السيمو راه غادي يحمقني شي نهار. قلت ليه واخا سيدي ان شاء الله. مشينا عند الطبيب دار معنا بعد سيمانه بحكم عنده واحد الاجتماع برا المغرب. بعد سيمانه صونا ليا السيمو قال لي الطبيب بغى يقول لك النتائج التحاليل وقال لك حتى ولادك يحضروا. قلت له عطيني واحد 30 دقيقة انا عندك. حطيت ال client direct هزيت ولادي ومشينا. والله خوتي شداني واحد الخلعة ما عرفتش، النبضات ديال القلب ديالي تضربوا بالزربه. فاش دخلنا عند الطبيب شفتو ما ضحكش بحال المرة الاولى، ديك الابتسامة ديال النهار استقبلنا ما كايناش. قال لي السلام سي سفيان وسلم على ولادي. قال لي واش قابل تسمع التحاليل؟ قلت له اه. مالك السي الطبيب تدوي معايا بحال هكا بحال غادي تنطق شي حكم؟ نفس السؤال طرحوا على ولادي، حركوا ريوسهم باشارة تعني اه. قال لي ما عرفتش اش نقول لك. قال لي الطبيب اللي كان قال لك بلي ما تتولدش راه كلامه صحيح، وهادو ماشي ولادك، كل ابن من ولادك هما ماشي خوت، كل عنده اب ديالو، كل ولاديين ديالو. هنا خوتي بغيت نجاوب الطبيب، ولكن هنا بغيت نجاوب الطبيب ما عرفتش اش نقول ليه. صحتي تقالت عليا، يعني تيتسدوا بالعرض الباطئ، تنشوف ولادي غير تيبكيو عليا. نكمل لكم اخوتي القصة. انا صاحبو السيمو، صاحبي سفيان فاش سمع ديك الاخبار غيب، هزيناه الانعاش على امل يفيق ويتقبل المكتاب ديالو. ولادو ما عرفش اللي في الاصل اللي هما ماشي ولادو، وما بقاش همهم الاخبار كثر ما هماتهم الصحيحة د الاب ديالهم. بعد ساعة خرج عندنا الطبيب قال لينا اجركم الله والله يبدل المحبة بالصبر. مات سفيان بسكته قلبية. والله ما عرفت اش نقول، انا لله وانا اليه راجعون.